اهلا وسهلا اعزائي الحضور في قرعة دوري ابطال افريقيا لموسم 22-23 والمقامة في مقر الاتحاد الافريقي بالقاهرة. ارحب بكل الحاضرين اليوم في مراسم القرعة، ونتمنى موسم قوي جدا لدوري ابطال افريقيا مليء بالاثارة والاهداف والمستوى العالي. حاضر معانا اليوم مجموعة من النجوم لسحب القرعة. هنشوف اليوم ايه القرعة وهتصفر عن ايه وابرز المواجهات وابرز المجموعات. بس قبل ما نبدأ في سحب قرعة دوري ابطال افريقيا هنرحب بالحضور الكابتن احمد مصطفى والكابتن محمد وليد لسحب القرعة ومساعدتنا في سحب القرعة والفرق. الآن هنشرح مراسم القرعة بتفاصيلها وإيه التصنيف الأول والثاني والثالث والرابع لكل الفرق المشاركة في دوري أبطال أفريقيا. التصنيفات هتظهر قدامكم على الشاشة دلوقتي، فيها التصنيف الأول، التصنيف الثاني، التصنيف الثالث والتصنيف الرابع. القرعة ما فيهاش أي قيود ولا أي قواعد معينة، بتقام على أساس سحب ورقة أو كورة من التصنيف الأول، وبعدين سحب كورة من التصنيف الثاني والثالث والرابع، والأربعة الفرق بيتقابلوا في مجموعة واحدة، وهكذا في الأربع مجموعات. معانا دلوقتي 16 فريق بيتنافسوا في 4 مجموعات. كل كورة وكل ورقة هتتسحب فيها فريق هيتحط في مجموعة، وبعدها نكمل للتصنيفات الباقية، ومفيش أي قيود. أي فريق يقدر يواجه أي فريق من أي بلد، حتى من نفس البلد، مفيش أي مشكلة. دلوقتي معانا الطبق الأحمر ده في التصنيف الأول، الطبق الثاني اللي هو الأصفر ده تصنيف الثاني، والتصنيف الثالث الطبق الأزرق، والتصنيف الرابع الطبق البينك او اللون الاحمر الفاتح. ودلوقتي اعزائي الحضور هنبدأ سحب قرعة دوري ابطال افريقيا لموسم 2022-2023، وبنطلب من الكابتن اسامة عاطف انه يسحب اول ورقة من التصنيف الرابع، ونشوف المجموعة اللي موجودة معانا. اتفضل يا كابتن اسامة، السحب الاول. اول كاس معانا، واول هنعمل كده شويه ونسحب ورقه من جوه وفيها المريخ السوداني. المريخ السوداني هو التصنيف الرابع واول فريق في المجموعه. نسحب الورقه الثانيه والتصنيف الثالث. الهلال السوداني في نفس المجموعة مع المريخ بدون أي قيود. الهلال السوداني في مجموعة المريخ. التصنيف الثاني بيترو اتلتيكو الانجولي ده في التصنيف الثاني لمجموعة المريخ والهلال. نيجي للتصنيف الاول، نسحب ورقة، والوداد البيضاوي المغربي في مجموعة الهلال والمريخ وبيترو اتلتيكو. يبقى المجموعة فيها الهلال، المريخ، بيترو اتلتيكو الانجولي والوداد البيضاوي المغربي. نروح للمجموعة الثانية ونطلب من الكابتن أسامة انه يسحب. نشوف مين. فايبرز الأوغندي ده على رأس المجموعة الثانية أو في التصنيف الرابع
وفايبرز الأوغندي. نروح للتصنيف الثالث. شباب بلوزداد الجزائري. شباب بلوزداد الجزائري في المجموعة مع فايبرز الأوغندي. نروح للتصنيف الثاني. مامولودي صن داونز الجنوب افريقي. مامولودي صن داونز الجنوب افريقي في المجموعة مع شباب بلوزداد وفايبرز الأوغندي. نروح للتصنيف الأول. الأهلي المصري. الأهلي المصري. الأهلي في مجموعة شباب بلوزداد الجزائري وصن داونز جنوب أفريقي ومواجهة أخرى وفايبرز الأوغندي. نروح للمجموعة اللي بعد كده والتصنيف الرابع. ناخد ورقة. القطن الكاميروني. القطن الكاميروني في المجموعة الثالثة. القطن الكاميروني. نسحب ورقة من المجموعة التصنيف الثالث. سيمبا التنزاني. سيمبا التنزاني مع القطن الكاميروني. سيمبا التنزاني. نسحب في التصنيف الثاني. الزمالك المصري. الزمالك وسيمبا والقطن الكاميروني. الزمالك. والتصنيف الأول الرجاء البيضاوي المغربي. الرجاء البيضاوي المغربي. يبقى كده الرجاء والزمالك وسيمبا والقطن الكاميروني. نروح لآخر مجموعة من مجموعات دوري أبطال أفريقيا والتصنيف الرابع. فيتا كلوب الكونغولي. فيتا كلوب الكونغولي. فيتا كلوب. نروح للتصنيف الثالث. شبيبة القبائل الجزائري. شبيبة القبائل الجزائري. حورية كوناكري الغاني. حورية كوناكري الغاني. يبقى كده مع فيتا كلوب وشبيبة القبائل الجزائري وحورية كوناكري. واخر ورقة في التصنيف الاول الترجي التونسي. الترجي التونسي بطل فريق الدم والذهب. الترجي التونسي مع شبيبة القبائل وفيتا كلوب الكونغولي وحورية كوناكري الغاني. الاربع مجموعات اتعرفوا: المجموعة الاولى، المجموعة الثانية، المجموعة الثالثة، المجموعة الرابعة. وطبعا ابرز مواجهات دور المجموعات ممكن بين المريخ والهلال السوداني، ديربي السودان الشهير والمعروف، ومباريات الترجي وشبيبة القبائل في مباريات قوية جدا بين الفريقين، والنادي الاهلي ونادي الزمالك يتجنبوا المواجهة في دور المجموعات بالنسبة لدوري ابطال افريقيا. ان احنا نشوف موسم قوي جدا، سيزون قوي جدا لدوري ابطال افريقيا، التنافس القوي بين الفرق والفرق المنافسة زي الاهلي، الزمالك، الترجي، الوداد، الرجاء، فرق كتير متنافسة وبطل وستنافس على بطولة دوري أبطال أفريقيا الموسم الجديد. فبالتوفيق لكل الفرق المشاركة في دوري الأبطال، وأشكركم من جديد. أشكركم من جديد لكل الحضور وأعزائي الحاضرين، وألقاكم
في قرعة تانية من دوري الأبطال. في رأيك من يحصد لقب دوري أبطال إفريقيا؟ أنا شايف إن قرعة دوري أبطال أفريقيا، شايف إنها القرعة بالفرق المشاركة أصلا، الفرق القوية جدا مشاركة فيها تنافس شديد جدا بين الفرق، وكده كده كل سيزون بنلاقي ان 3/4 الفرق دي هي اللي بتشارك مع تغيير في واحد او اتنين. وشايف ان البطولة ملهاش ترشيحات او ملهاش يعني نسب، لان كل الفرق فرق قوية من دوريات مختلفة، كلها بتنافس، كلها أبطال، كلهم ابطال لهم تاريخ في دوري ابطال افريقيا. فما نقدرش نجزم ولا نقول مين فريق هيحصد اللقب. فيها تنافس بين ابطال مصر، ابطال تونس، ابطال الجزائر، ابطال المغرب، كلها تنافس بينها وبين بعض. ونقدر نقول مفيش فريق له افضليه عن التاني، كله بينافس وكله هيشوف هيعمل ايه في دور المجموعات. دور المجموعات كده كده بالنسبه لي بيبقى حصد نقاط اكتر منه اي شيء تاني، ولكن في النوك اوت الدور اللي بعد كده بيبقى هو الفيصل، والفريق اللي له جهد طويل هو اللي بينافس. هل الأهلي قادر على حراز لقب دوري الأبطال بسهولة؟ الأهلي طبعا مرشح كل سنة ان هو يفوز باللقب ويفوز دوري أبطال أفريقيا، ولكن احنا قلنا كتير جدا ان البطولة مش بتيجي من التاريخ ولا الأرقام اللي فاتت ولا أي حاجة. البطولة بتيجي من في الملعب، الجهد، التنافس، المستوى العالي، اجتهاد في الملعب، هو ده اللي هيخليك تركز عشان تفوز باللقب. فالأهلي او الزمالك او الترجي او الوداد الرجاء كلهم لهم حظوظ متساويه في الفوز بدوري ابطال افريقيا. هل الانديه كلها استعدت استعداد كامل للبطوله؟ الفرق انا شايفها انها مستعده، يعني مش ما فيش مشاكل بين الفرق، كلها مستعده، كلها بتنافس في الدوريات اللي موجوده حاليا. الفرق بتشارك بانتظام، اللعيبه موجوده، فهي دي النقطه الاصليه. هل استعدادهم لافريقيا مختلف ولا لا؟ ممكن نقدر نقول طبعا انت محتاج تبقى مختلف وتقدر تلعب في كل الظروف، لان انت هتلعب في افريقيا، في الادغال، في ملاعب صعبه مختلفه، فانت محتاج ان انت تفوز بكل النقط عشان تعدي المرحله دي. اما الاستعداد لازم تبقى مستعد في الاجواء، في الفنيات، في كل شيء لازم تبقى مستعد بشكل كبير عشان تقدر تنافس على انك تكون بطل القاره. هل ممكن نرى مفاجأة في البطولة؟ المفاجآت في البطولة يعني هي مش هتبقى مفاجآت كتيرة، ولكن في فرق بعد طبعا فرق شمال افريقيا والابطال المعروفين، ممكن نقول مثلا زي سان داونز، ممكن نلاقي ان لها باع ولها حس واللي ممكن يبقى لهم دور. سان داونز لان هم جم لهم فترة نزلوا، ولكن لهم دور وممكن يبقوا هم المفاجأة ان هم يفوزوا دوري ابطال افريقيا. فرق تانية جاية برضو في الطريق، يعني ممكن القطن الكاميروني، ولكن القطن بعد سنين جدا عن اخر نهائي لعبه، ما نقدرش نقول المستوى اللي موجود حاليا تفوز بدوري ابطال افريقيا الا اللي احنا قلنا عليهم حاليا. شكرا اشوفك، شكرا جزيلا، شكرا. ده كان قرعة دوري ابطال افريقيا في دكتور كوره وقناتكم دكتور كوره، في فير بلاي وفير درو خاصة بدوري الابطال. قولوا رأيكم في المواجهات اللي طلعت، هل في مواجهات نارية ولا لا؟ وايه رأيكم مين اللي هيفوز بلقب دوري ابطال افريقيا السيزون ده؟